اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد. حبايب قلبي وحشتوني جدا جدا جدا. جايه النهارده وجايبه لكم قصه جديده ومتاكده انها ان شاء الله هتعجبكم. وبخلاف انها هتعجبكم، هي فيها درس نفسي ناس كتير تتعلمه، وخصوصا ان في بقى بنات حلوين كده اهو معانا وبيسمعوا القصص ديت، فناخد بالنا جدا من احداث القصه ديت. يلا بينا بسرعه على احداث قصتنا النهارده. سعيد يا حبيبي، انت هتيجي امتى بقى عشان تخطبني؟ فرح، اخطبك؟ خطوبة ايه يا بيبي؟ خطوبة ايه اللي بتتكلمي عنها دي؟ انا مش بتاع خطوبة وجواز والكلام ده. نعم. امال احنا بقالنا سنة مرتبطين على اساس ايه؟ ايه، هنفضل كده على طول؟ ايوه يا بيبي، مرتبطين. اه، لكن بقى هتقولي لي خطوبة وكلام من ده، يبقى كل واحد يا حلوة في طريق. فرح كانت مصدومة جدا من كلام سعيد، ومش عارفة ترد ولا تقول ايه. وساعتها قالت له: ايه يعني ايه؟ ايه يعني ده اخر كلام عندك؟ اه. هو بصراحة بقى انا زهقت منك وعاوز اغير. حلو عليكي قوي سنة. يلا يا حلو، يلا يا حلو شوفي مصلحتك بقى. انت بتقول ايه يا حيوان انت يا حقير؟ هعديها بمزاجي. يلا يا بيبي تشاو، وقتك انتهى. قفل معاها تليفون. أما فرح فدخلت في دوامة أفكارها. هي ازاي عملت في نفسها كده؟ ازاي حبت واحد حقير زي سعيد؟ ده كل اللي في دماغه انه يتسلى شوية وخلاص، يومين وبعد كده يرميها ويدور على غيرها. ازاي رخصت نفسها قوي كده؟ وكمان خانت ثقة أهلها فيها اللي عمرهم ما شكوا فيها، ولا يجي أبدا في دماغهم إنها ارتبطت أو عملت حاجة غلط زي كده. فرح كانت قاعدة بتبكي بشدة وهي ندمانة، ندمانة على اللي عملته. وبدأت تقول: آه يا ربي، أنا عملت في نفسي كده إزاي؟ أنا طول عمري محافظة على قلبي للي يستاهله. ليه؟ ليه ضعفت وبقيت زي البنات اللي طول عمري بقول عليهم إنها غلط؟ ليه؟ أنا أنا مش عارفة إزاي عملت كده في نفسي. إزاي رخصت نفسي قوي كده؟ ازاي خليت واحد زي ده حقير يتكلم معايا بالطريقة دي؟ هو يشوفني ان مجرد لعبة يلعب بيها شوية، ووقت ما يزهق يدور له على لعبة تانية عشان يتسلى بيها. انا ازاي ما فهمتش من تجارب الناس اللي حواليا ان اللي بيحبني بجد لازم يجي ويخبط على بابي، ولا يمكن يعرضني ابدا لاي حد ممكن يقول عليا كلمة او حد يبص لي بصة وحشة. فرحة من صدمتها في سعيد وصدمتها في نفسها الأول، لأن هي اللي عملت في نفسها كده بعد ما ضعفت ورضيت بحب غير مشروع. كانت حزينة جدا وفضلت قاعدة في أوضتها حابسة نفسها، لا بتاكل ولا بتشرب ولا حتى بتروح الجامعة من كتر زعلها. مش زعلها على سعيد، لأ، زعلها على نفسها إنها سمحت إنها تعمل كده. وبقت كل اللي تعمله إنها لجأت لربنا إنه يسامحها، وقررت إنها عمرها ما هتكرر غلطتها دي تاني. عدى أسبوع على فرح وهي بتحاول تقوي نفسها وتتعامل عادي وكأنها غلطة في حياتها وخلاص وانتهت، وهتكمل عادي حياتها تاني ومش لازم تقف عند الغلطة ديت. وفي يوم صحت الصبح، وبعد ما صلت جهزت نفسها علشان تروح كليتها. واللي أول ما نزلت من البيت شافت قدام البيت عربية واحد اللي نزل منها وكان معاه شنطة سفر كبيرة. بصت للشخص ده، وساعتها فرح أخدت بالها إن ده محمد، أو الدكتور محمد، جارهم اللي رجع من السفر. محمد كان عاوز يخطبها قبل ما يسافر، بس هي موافقتش لأنها ساعتها كانت مرتبطة بسعيد. ودلوقتي بعد ما بصيت له بفرحة في الأول، لكنها في الآخر رجعت حزنت لأنها افتكرت إنها خسرت شخصية محترمة زي ديت. يوم ما كان عايزها خبط على بابها، ما عملش أبدا زي سعيد. عدى أسبوع وفرحة اهتمت بدراستها من أول وجديد تاني، وده كان باسط مامتها. هي أي نعم ما كانتش تعرف فرح في الأول كانت زعلانة ليه، لأن كانت بتحاول تخبي، لكن كانت حاسة إن في حاجة مزعلاها. فرح في يوم والدتها دخلت عليها وكان باين عليها السعادة جدا، وساعتها قالت لها: فرح يا حبيبتي، ليكي عندي خبر ب1,000,000 جنيه. ها يا ست الكل، ايه هو بقى الخبر ده؟ محمد، محمد جارنا اتقدم لك وعاوز يخطبك. ها؟ محمد مين؟ يا بت ركزي، بقولك الدكتور محمد جارنا، اصله رجع من السفر، رجع يعني مبقالوش اسبوع وتقدملك. ها؟ قلتي ايه؟ انتي بتهزري يا ماما صح؟ بهزر ايه يا هبله؟ هو الكلام ده فيه هزار؟ ها؟ قلتي ايه يا قلب امك؟ الواد مفهوش غلطه،
أنا المرة اللي فاتت لما انتي موافقتيش سكت، لكن بصراحة أنا تمنيته من كل قلبي ليكي يا حبيبتي، أدب وأخلاق ومركز. قلتي إيه يا قلب أبوكي؟ ردي عليا، أبوكي بعتني علشان أسألك وأخد رأيك. ماشي، ماشي يا ماما، هصلي استخارة وأشوف. إن شاء الله، إن شاء الله خير، ربنا يجعله من نصيبك يا حبيبتي. انت عارفة أنا بحب محمد ده قد إيه، لله في لله. على العموم يا قلب أمك فكري براحتك، وأبوكي مديكي مهلة أسبوع علشان تفكري. ماشي يا حبيبتي؟ ماشي يا ماما، اللي في الخير يقدمه ربنا. خرجت والدة فرح وسابت فرح في دوامة أفكارها. كانت بتفكر إنه تقدم لها تاني. هي كانت عمرها ما كانت هتصدق أبدا إنه ممكن يعمل كده ويتقدم لها تاني من بعد ما رفضته أول مرة. هو يستاهل واحدة أحسن منها، لكنها قررت إن هي تصلي استخارة، واللي عايزه ربنا هو اللي هيكون. فرح فضلت طول الأسبوع تصلي استخارة، وكل مرة كانت بتحس براحة غريبة، لحد ما الأسبوع خلص ودخلت عليها والدتها وقالت لها: ها يا قلب أمك، طمنيني بقى، أنا سبتك براحتك أسبوع وما رضيتش أتدخل، ولا أنا ولا أبوكي ولا نفرض عليكي حاجة، بس الراجل عاوز يعرف ردك. يعني يا ماما، اللي يقوله بابا، لو هو موافق يبقى أنا كمان موافقة. بجد؟ بجد يا قلب أمك؟ أيوة يا ماما، بجد. ساعتها الأم كانت فرحانة جدا جدا وقالت لها: ألف مبروك، ألف مبروك يا قلب أمك، أنا هروح أقول لأبوكي، وأكيد ده أكيد زي ما أنه عارف من صوت زغاريتي. هو بس اللي عرف يا ماما؟ ده الشارع كله، وتلاقي محمد كمان عرف وهو جوه شقته من كتر الزغاريت دي. أعمل إيه بس يا حبيبتي من فرحتي؟ أنا هروح أقول لأبوكي يكلموا ويتفقوا على كل حاجة. باباها كلم محمد واتفقوا على كل حاجة، ويوم قراية الفاتحة محمد راح هو وأهله، وساعتها فرحة دخلت بالعصير وقعدت شوية هي ومحمد مع بعض. وساعتها محمد اتكلم وقال: ازيك يا فرحة؟ الحمد لله. لسه زي ما انت يا فرحة، مفيش فيكي أي حاجة اتغيرت تقريبا، يعني ما شفتكيش من سنة، بس انت لسه زي ما انت. بصي يا فرحة، أنا عاوز أعمل خطوبة وكاتب كتاب عشان نبقى براحتنا، يعني أعرف أكلمك براحتي وأبص عليكي براحتي، وكمان نخرج. أنا عاوز كل حاجة في الحلال عشان ربنا يبارك لنا في حياتنا مع بعض. فرح كانت بتفكر في محمد. محمد مختلف تماما عن سعيد، ومفيش أي وجه شبه ما بينهم هما الاتنين. محمد عاوز كل حاجة في الحلال وفي النور، أما سعيد كل حاجة بيعملها هي حرام وفي الضلمة، ومفيش أي وجه مقارنة ما بين محمد وسعيد. وساعتها أخد باله إن هي سرحت وقال لها: هي فرح، سرحانة في إيه؟ ها، ولا حاجة. طب إيه، موافقة على الخطوبة وكاتب كتاب ولا إيه؟ أيوة طبعا موافقة. طب كويس، كده نبقى متفقين. إن شاء الله هننزل بكرة نشتري الشبكة، وطبعا يعني كلهم هيبقوا معانا، والخطوبة آخر الأسبوع. فرح هزت راسها بنعم، وهي تايهة ومش عارفة تعمل إيه. هي وافقت على محمد خلاص، هي موافقة على أي حاجة يطلبها. محمد من بعد ما قعد شوية مع فرح مشي هو وأهله، والغريب إنه مطلبش حتى منها رقم الفون بتاعها. محمد غريب في كل حاجة، كانت حاسة إن هو من عالم تاني، عالم نضيف، وهي مشدودة ليه. تاني يوم راحوا اشتروا الشبكة وخلصوا كل حاجة، وحددوا يوم كاتب الكتاب والخطوبة مع بعض. فرح لبست فستان اوف وايت، وكان شكله جميل جدا عليها وهادي. وحفل الخطوبة كان عائلي وجميل، وكتبوا الكتاب. وبعد كتب الكتاب محمد وفرح كانوا قاعدين مع بعض. مبروك يا فرح، مبروك يا فرحة قلبي، ما تتخيليش أنا مبسوط قد إيه، أخيرا يا فرح بقيتي ليا. فرح كانت متفاجئة ومش مصدقة إن هو ده محمد. اليومين من يومين ما كانش بيتكلم ولا حتى بيبص عليها. محمد كمل كلامه وهو فرحان وقال: عارفة يا فرح، أنا بحبك من زمان قوي، بحبك من وانتي صغيرة، طول عمري بحبك، وبدعي ربنا دايما إنك تكوني من نصيبي. عارفة يعني أول مرة اتقدمت لك فيها ورفضتي، قلبي وجعني قوي، بس كان عندي ثقة في ربنا إنك أكيد هتبقي من نصيبي. أنا قررت إني مش هيأس، وهتقدم لك بدل المرة 100 مرة لحد ما توافقي. بس يعني سافرت، وخلال سفر ده كنت خايف إنك تتخطبي، وكنت على طول بسأل عليكي أختي علشان يعني أشوفك اتخطبتي ولا لأ.
وكنت دايما بدعي ربنا إنه يحفظك ليا لحد ما أرجع وأتجوزك. أنا بحبك أوي يا فرح، ولو فضلت أتكلم من هنا لبكرة مش هعرف أعبرلك أنا بحبك قد إيه. في الوقت ده فرح كانت حاسة إنها في دوامة، في حاجة ندمانة عليها وهتفضل ندمانة عليها باقي حياتها، وهو ارتباطها باللي اسمه سعيد. وساعتها سألت نفسها هي ليه ما حافظتش على قلبها لمحمد أو لأي واحد يجي يخبط على بابها زي ما هو كان محافظ على قلبه ليها. وساعتها اتمنت إن هي ما تكونش ضعفت أبدا قصاد سعيد ولا كلامه الجميل، واللي اتأكدت إن هو مش بالكلام، الحب عمره ما كان بالكلام. محمد شافها ساكتة خالص وسرحانة وعيونها مليانة بالدموع، فكلمها وقالها ايه يا فرحتي مالك؟ انا عارف يعني انك متفاجئة، يمكن يعني مش بتكني ليا نفس المشاعر. انا مش هطلب منك اي حاجة دلوقتي، بس انا مش هتنازل ابدا عن ان القلب ده يكون ليا ولوحدي. وصدقيني انا متأكد ان انا بكرة هخليكي تحبيني. فرح ما كانتش عارفة ترد عليه وتقول له ايه، وساعتها قالت له انت جميل، جميل قوي يا محمد. الله يسترك، بس مش جميل قوي يعني. انا مش قصدي في الشكل، انا قصدي انك جميل قوي من جواك. قصدك يعني ان انا مش وسيم؟ طب يا ستي شكرا. فرح بارتباك قالت له لا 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 مش قصدي انا. ايوه خلاص انا فاهم قصدك ايه. طب على فكرة بقى انت رخم، يا نهار ابيض، من اولها كده بتشتميني، امال بعد كده هتعملي ايه؟ انا اسفه والله مش قصدي، انت اللي نرفزتني. خلاص يا ستي عفونا عنك. قولي لي بقى، لسه بتحبي المصاصة الحمراء اللي بتحمري بيها في شفايفك كأنك حاطة روج؟ ايوه لسه بحبها وبجيبها كمان وبحبها جدا. بس انت يعني عرفت ازاي؟ انت ناسيه ان احنا جيران ولا ايه؟ كنت دايما بشوفك وانت بتعملي كده. على العموم يا ستي بكره هجيب لك مصاصه حمراء وشوكولاته كمان، انا عارف انك بتحبيهم. فرح ومحمد فضلوا يضحكوا. فرح كانت حاسه انها سعيده، سعيده جدا، اول مره تحس بالاحساس ده، واتمنت ان هو يدوم. بعد يومين فرحة اتصل بيها رقم غريب، واللي أول ما ردت قالت ألو، مين؟ مبروك يا عروسة، عرفت إنك اتخطبتي. طب مش كنت تدعيني؟ ده أنا برضو سعيد حبيبك. سعيد؟ أيوة يا بيبي سعيد، انت نسيتيني ولا ايه؟ أيوة نسيتك، ومش عايزة أفتكر واحد حقير زيك أبدا. أنا بندم على اليوم اللي عرفتك فيه. فرح لمي نفسك واتكلمي عادل. انا اتكلم زي ما انا عاوزه، وانت مالكش اي حق تقولي اتكلم ازاي، وما تتصلش على الرقم ده تاني، انت فاهم؟ ايه ده؟ فرح القطه المغمضه طلع لها صوت وبتهدد ومش خايفه كمان. ايه، مش خايفه اقول لخطيبك على قصه حبنا، ولا ابعت له الشات اللي ما بينا اللي باين فيه قد ايه بتحبيني وهتموتي عليا؟ فرح اتصدمت وخافت من تهديده، بس حاولت تبان ان هي متماسكة، وردت عليه بحدة وقالت له اعلى ما في خيلك اركبه، انا مش خايفة من اي حاجة، وبقول لك لاخر مرة ما تتصلش على الرقم ده تاني احسن لك. قفلت التليفون في وشه من غير حتى ما تسمع رده، وفضلت تتنفس بسرعة من التوتر والخوف، وكانت خايفة جدا لو عمل اللي قال عليه وانه يقول لمحمد، وكانت خايفة جدا من رد فعل محمد لأنه أكيد هيسيبها لو سعيد الجبان ده حاول يتصل بيه أو يبين له الشات ويعرفوا العلاقة اللي كانت ما بينهم. أما سعيد فكان قاعد عمال بيفكر إنه إزاي ينفذ تهديده الفرح، وإنه إزاي يكلم خطيبها. وساعتها بقى يقول يا بنت أنا تشتميني وتهدديني وتقفلي كمان في وش الخط؟ طب وحياة أمي لو أوريكي وأندمك يا فرحة. فرح كانت قاعدة بتحاول تهدي نفسها وتكتب خوفها من سعيد وتهديده ليها، وفجأة تليفونها رن برقم غريب. بصت في التليفون وقلبها دق بسرعة، وخافت جدا لا يكون سعيد تاني. وساعتها ردت، بس كانت خايفة جدا، واللي أول ما ردت وقالت ألو وصل لها صوته الجميل وقال هو بيقول لها السلام عليكم يا فرحتي، نمتي ولا ايه؟ فرح أول ما سمعت صوته هديت جدا، كأنه صوته بيحسسها بالأمان، وردت عليه بخجل وقالت له وعليكم السلام، لا لسه صاحية، بس يعني مرضتش بسرعة عشان مش عارفة الرقم.
اه. طب سجلي بقى علشان بعد كده ترد عليا على طول. الرقم ده انا لسه جايبه. حاضر. وبعد كده افتكرت حاجة، ان هي ما ادتلوش رقم التليفون بتاعها ولا هو حتى طلبه منها. وساعتها بدأت تفكر هو جاب الرقم منين. وساعتها سألته السؤال ده: محمد، هو انت جبت رقم التليفون بتاعي منين؟ انت ما خدتوش مني اصلا. رقم التليفون بتاعك معايا من اول ما خطبتك، بس انا مرضتش اكلمك غير لما نكتب كتاب عشان كل حاجة ما بينا تبقى في الحلال يا فرح. فرح ابتسمت ابتسامة كبيرة جدا، لكنها كانت حزينة. كانت كل حاجة بيقولها لها أو بيعملها بتخليه يكبر أكتر في نظرها، وبدأت تقارن ما بينه وما بين أي واحد تاني. محمد راجل بجد، مش زي أشباه الرجال اللي كل واحد عايز يتنطط ويتكلم مع واحدة شوية. فرح حست في اللحظة ديت إن هي هتفضل تندم طول عمرها إن هي كلمت واحد تاني غير محمد. فرح ومحمد فضلوا يتكلموا لوقت طويل، وهو بيحكي لها كل حاجة في حياته، وهي كمان حكت له على الحاجات المهمة في حياتها. وتعدي الأيام، وكل يوم محمد وفرح يتعلقوا ببعض أكتر من اليوم اللي قبليه. فرح نسيت سعيد تماما، ونسيت كمان تهديده. بقى كل اللي شاغل بالها وتفكيرها محمد، محمد وبس. محمد وفرح كل يوم عن التاني كانوا بيقربوا لبعض أكتر، وكان دايما بيروح ياخدها من الكلية بتاعتها. وفي يوم محمد اتفاجئ برسالة جاياله، واللي مكتوب فيها: حبيت أعرفك حقيقة خطيبتك القطة المغمضة. الرسالة كانت من سعيد، واللي حكاله فيها علاقته بفرح. محمد بقى عامل زي اللي بيلف حوالين نفسه ومش عارف يعمل ايه. وساعتها قرر انه يدخل ويتوضى ويصلي. محمد بعد ما صلى هدي شوية وقعد يفكر بعقل، وكان بيقول لنفسه: أكيد يعني صور الشات اللي مبعوتها له ديت ما بين فرح وسعيد أكيد قبل ما تتخطب، يعني ماضي. لكن حتى كلامه ده ما منعوش إنه يحس بوجع جامد، وجع جامد في قلبه. وساعتها ما بقاش عارف يعمل إيه. محمد حس إنه لو فضل يفكر بالطريقة دي هيفضل يعذب نفسه، فالأحسن إنه ينام عشان يهرب من التفكير. عدى يومين، ومحمد ما كانش بيكلم فرح، وفرح كانت حاسة إن محمد متغير معاها. وجه يوم عيد ميلاد فرح، واتفاجئت فرح بمحمد إنه بيطلب منها إن هما يخرجوا سوا. واللي أول ما خرجوا سوا وعزمها على مطعم، اتفاجئت إن هو محضر لها تورتة بمناسبة عيد ميلادها. وساعتها فرح قالت له: أنا مبسوطة، مبسوطة أوي يا محمد، أنا عمري ما فرحت كده، ربنا يخليك ليا. ويخليكي ليا يا فرحتي، أنا أهم حاجة عندي تكوني مبسوطة. محمد، أنا بحبك، بحبك أوي. محمد فرح جدا، بس برضه حاسس بوجع في قلبه. وساعتها: أنا كمان بحبك جدا يا فرحتي. محمد، أنا عاوزة أقولك على حاجة، يمكن يعني لا ده وقته ولا مكانه، بس أنا مش عاوزة أخبي عليك أي حاجة، مع إن يعني حياتي قبل أنت ما تدخلها ما تخصكش. بس أنا عاوزة أحكي لك على أكبر غلطة غلطتها في حياتي، وأكتر حاجة ندمت عليها. وساعتها بدأت تحكي له على كل حاجة، من وقت ما عرفت سعيد لحد ما سابها، حتى تهديده ليها قالت له عليها. محمد فضل يسمعها لحد ما خلصت خالص، وبدأ هو ساعتها يتكلم بهدوء، وهو حاسس إن قلبه بيوجعه. وبيسألها وقال لها: أنت لسه بتحبيه؟ أنا بحبك، بحبك أنت وبس. أنا معرفتش يعني إيه حب غير لما أنت دخلت حياتي. هو يعني كان وهم في حياتي، فراغ كنت عاوزة أملاه، كنت محتاجة اهتمام في حياتي وما لقيتش غيره. بس صدقني مش حب، صدقني. أنا بجد لما عرفتك ودخلت حياتي عرفت إن أنا كنت فيه ده فراغ، مش أكتر من كده. صدقني، أنا حتى ما زعلتش عليه على قد ما زعلت على نفسي، وإني رخصت نفسي قوي كده. أنا عاوزاك تصدقني، أنا والله، والله بحبك، بحبك قوي يا محمد. وصدقني هو طلع من حياتي نهائي، خلاص. محمد ساعتها بصلها في عيونها، وكان بيشكر ربه من جواه، لأنه كان مصدقها ومصدق كلامها، لأن طريقتها واعترافها أكد له صدق كلامها. وساعتها قال لها: أنا بحبك، بحبك أوي يا فرح. إيه يعني مسامحني؟ مسامحني ومش زعلان مني؟ انسي، انسي يا فرح الفترة دي من حياتك، وأنا كمان هنسى، ومش عاوزك تفتكري غير حياتنا، حياتنا مع بعض. احنا كل اللي احنا عايزين نقوله من القصة دي إننا لما نحب حد نحب اللي يستاهل قلبنا،
اللي يحافظ علينا ويصدقنا، اللي يحفر في الصخر ويتحدى العالم علشان يوصل لنا. قلبك ده غالي ونادر، ما ترخصهوش وما تفرطيش فيه بسهولة، وما تستعجليش، نصيبك هيجي لحد عندك. وخليكي فاكرة دايما إن في مقولة بتقول: إن الساعي إليك حلالا لن يخون ضربه، بل سيسوقه الله لعقر ظهرك مجرورا من قلبه. أتمنى لكم السلامة والأمان والحب.